ما شاء الله تبارك الله. هذا السمن البلدي ما شاء الله تبارك الله. اليوم غدانا إن شاء الله من الذرة الصفراء. هذا طبعا ذرة خضراء. طبعا نفكها كذا كل حبة لحال أو بالسكين. إن شاء الله بنسوي منها الخبز والعصيدة، بتشوفوا شيء فاخر من الآخر. خليكم متابعين وشوفوا كيف ممكن نستفيد من الذرة الخضراء هذه. طبعا ممكن نستخدم السكين نفر حبة الذرة، هذا في حال ان ما زالت الحبة خضراء زيادة. بس عندما تكون الحبة اصبحت قاسية نوعا ما نقدرش نفكها باليد كده بسهولة. ما شاء الله تبارك الله حبة الذرة. وهنا بسم الله بعد ما نظفنا الذرة نحطها على الخلاط. والحين بسم الله نبدأ بفرم الذرة. وهنا ما شاء الله تبارك الله نشوف صارت عجينة ما شاء الله. وهنا ما شاء الله تبارك الله هذا الخليط بعدما فرمته بالكامل. طبعا العصيدة يجب أن يكون القوام مثل كذا، وبعد كذا هي بتثقل لأنه معروف أن الذرة كمية النشا فيها زيادة. وبالنسبة للخبز بنثقل الخليط بشوي طحين، سواء كان طحين من نفس الذرة أو طحين أبيض أو طحين بر ما تفرق، بس حاجة بسيطة علشان يثقل بس تثقل العجينة شوي. وهنا ما شاء الله هذا اللي بنسوي فيه العصيدة، وهذا بنثقله بشوية طحين وبنسوي فيه الخبز على التنور إن شاء الله. خليكم بالانتظار. هنا أضيف القليل من الدقيق الأبيض وأبدأ بعجن العجينة حتى تصبح متماسكة. طبعا أهم شيء الملح، لا تنسوا الملح علشان ما يطلع معاكم بدون ملح. وهنا ما شاء الله تبارك الله هذا قوام العجينة. أهم شيء إنها تتشكل أقراص علشان نعرف نخبزها بالتنور، بينما العصيدة قوامها لين ما شاء الله. طبعا الذرة لما تكون خضراء وطازجة يكون طعمها جدا لذيذ ومميز، ولا يمكن انه الشخص اللي يتناولها ينساها مع الايام. وهنا بسم الله نسخن التنور المستخدم تنور العودي، شركة رائدة في صناعة التنانير والأفران باليمن ما شاء الله. أهم شيء التنور يسخن. طبعا هنا عندنا الماء، نحط يدينا على الماء علشان ما ننحرق. نستخدم يدنا بدون القفازات لأن القفازات مع التنور بتنحرق تمسك على اليد. هنا نغلي يدينا بالماء. وهذا الخبزة سويت عليها سمسم من على وجهها. بسم الله. ما شاء الله. بهذه الطريقة نخبز الخبز. ما شاء الله تبارك الله. يا سلام يا سلام. أهم شيء الغطاء نسكره بعد ما نكمل نحط الخبزات بالكامل علشان تستوي مضبوط. وهنا نرش الخبزات بالماء.
طبعا فائدة رش الماء على وجه الخبز يعطي الخبز لمعة ويجعله يتجمر ويستوي مضبوط. شوفوا هنا ما شاء الله. طبعا بعد ما يبدأ يستوي الخبز، خاصة الذرة الصفراء، يبدأ يتساقط من نفسه. إذا سقط تحطوه بالأسفل كذا وهو بيستوي، بيكمل الاستواء براحته. إذا ملاحظين يبدأ يفتك من الأطراف ويسقط. أهم شيء ما يسقط على وجه النار وينحرق. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الجمال ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله الريحة، يا سلام على الريحة، يا سلام على الخبز. شام أو ذرة طازجة، ريحتها تاخذ العقل. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا كيف الخبز مستوي مجمر. ما شاء الله تبارك الله. اللهم أديمها نعمة واحفظها من الزوال. الحين بنسوي قرص واحد من هذا فتة، وهذه العصيدة على النار. كل ما ثقلت نضيف لها القليل من الماء المغلية، مهم علشان تنجح معانا تستوي. وهذا الحليب على النار اللي بنسويه على الفتة. وهذه الفتة الحين نفتت الخبز قطع صغيرة. ما شاء الله تبارك الله. هنا الحليب على النار علشان نسويه للفتة، وهنا العصيدة صارت جاهزة بنسويه على الفخار، والسمن البلدي يسخن على النار. ما شاء الله تبارك الله. من الذرة سوينا عدة أشياء، الخبز والفتة والعصيد. ما شاء الله تبارك الله. الحين نصب الحليب على الفتة. طبعا الحليب حليب مجفف، نضيف له الماء علشان يكون ثقيل. والعصيد هنا ما شاء الله تبارك الله جاهز. يا سلام يا سلام، ريحتها تفتح النفس ما شاء الله. طبعا مهم جدا ان العصيد تطبخ حتى تستوي. شوفوا كيف ماسكة من تحت، وهذا مهم علشان تعرفوا ان العصيد استوت. يمسك بقاع القدر. الحين نرفعها على المقلة او المغش الفخار او الحرضة مثل ما نسميه. ما شاء الله تبارك الله. يا ما شاء الله يا ما شاء الله. السمن البلدي ما شاء الله تبارك الله. هذه الفتة وهذا السمن البلدي، يا سلام. وهذا العسل، وهذه العصيدة، الشط الحار، الفقل الأحمر. لا تقل لي لحم ولا تقل لي دجاج، هذا أكل الآباء والأجداد. ها يا ماما. ما شاء الله تبارك الله. أتمنى تجربوا هذه الوصفات وعليكم بالعافية. راح تشوفوا شيء ما شفتوه بحياتكم كلها.